كوكو سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كما بغيت. وحشتكم يا لبي، توحشتكم انايا. دونك اذا كنتي اول مره تشوفي لي فيديو تاعي ما تنساش دوك ديري اشتراك وتفعلي الجرس باش يلحقك كل جديد. وبيان سور دوك ابداوني بجام كبيره راني نشوفها. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا البنات، لا فيديو تاع اليوم هي فيديو كنتو طلبتوها بزاف. راني دخلت لكم في الفيديو الاخرين تاع يامات عرسي كامل، راح نشارككم كلش باذن الله. هنا البنات كان اخر فواياج مع خويا واختي، يعني شو نقول لكم، هذيك في هذاك النهار، في هذه الدقيقه اللي راكم تشوفوا فيها هنايا قاعده راسي يهدي فيا ويجيبني تاع الايام الاخيره في دارنا. تقعدي غير تخمي تقولي كيفاش، سيرتو اذا كنتي رايحه لبعيد ماشي سهله. ماشي راني نحي لكم في الكوراج، مي صح ماشي سهله. دونك كنت الطريق كامل غير نخمم. بيان سور ما نسيتش كرشي. ضربتها بواحد الساندويتش يا خويا. دونك فوالا هنا كنت لحقت دارنا الحمد لله ولقيتهم ملمومين وكلش. دونك ديسيدينا باش نديرو السله تاع الاولاد الصغار، حبيت نفرحهم. عباكم كاين واحد السلات يجوا واجدين، تلقاوهم واجدين تشروهم، كيما السله هذيك اللي يجوا فيها لي فلور هذوك تاع واش يقولوا لهم، تاع لي دراجي وهذه. وسامحوني على لا فوا تاعي ولا غير مازالني مريضه على غريب دارت فيا حاله. دونك كيف تلقاو تاع دراري صغار، مي انا ما تلاقيتش بهم، كيما عييت نحوس ما لقيتهمش. دونك رحت شريت كلش وحدي وما عرفتش نشري مليح، يعني نلقى شيكولا نشي شيكولا، لقيت الكاطو شريت. يا ودي لي شوفها نقول هذه يحبوها الدراري، هذه يحبوها، شريت العفايس اللي نحبهم انا. دونك هذه هي ليسونسيال، الفال وخلاص. وما تنساوش الدراري الصغار هما الاساس، ولا غير تشوفون كيفاش يولوا فرحانين بالعروسه. يا لبي عباكم سبحان الله، كيما كنا احنا صغار هكا نشوفوا عروسه نولوا غير فرحانين، نحبوا نلبسوا كيما هي سي كيف. وكنت شريت هذوك لي ساشي هذاك واش لقيت، ما لقيتش يعني الحانوت اللي رحت له، ما نكذبش عليكم ما كسرتش راسي بزاف. الحانوت اللي رحت له هذا واش لقيت عنده، شريتهم. قلت ليسونسيال واش كاين للداخل ماشي في الساشي. شريتهم ونسيت شحال شريتهم، كان زميل ولا عبسه هكا، ما يفوتش على كل حال ولا اقل. شريت لهم كوجاك، شريت لهم غاطو، شريت لهم شويه شيكولا، شريت هذا الشيبس ماشي ليهم، هذا الشيبس شريته باش زعما اللي راهم يخدموا معايا، خالتي خواتاتي بنت خالتي اللي كانوا معايا كامل، درنا هكا شغل لما هكا صغيره. شريت لهم الشيبس هذاك خرج جديد، ما عجبنيش بزاف صراحه، مي قلت هكا نقلشهم شويه. وشريت الجوي هذاك الصغير تاني للولاد الصغار. عباكم شحال من حاجه شيتها وكاين عفايس حتى ما جاوش في لي ساشي هذوك. وشيت لهم نبولات، ما عرفتش قلت نشي عفسه يحبوا النبولات الدراري صغار نورمالمون. وهذا ما كان نزيدو شيت لهم كاطو زوج نواع، كل واحد وش يطيح له زعما، وزيدوا يا ربي خير. وشيت دو تفاصيل دوك تشوفوا كلش في لا فيديو هذه. كنت هدرت في لا فيديو السابقه قلت لكم شوفوا هاد الايامات الاخرين اللي تكونوا توجدوا فيهم لي بواط، توجدوا فيهم لي ساشي هادو لي فاليز تاعكم، تكوني تطوي في جهازك. هادوك الايامات بروفيتي ماكسيموم من داركم، شتي ماكسيموم باسكو الوحش واعر. اذا كنتي حتسكني قدام داركم درتي لافير بصحتك يا الحبيبه. واذا كنتي رايحه لبعيد انا نقول لك بروفيتي ماكسيموم من داركم، باسكو كيفاش نقول لكم، ايماجينيو شحال وانتم عايشين كيف ايتو ابخي تروحي تلقاي روحك ما تقدرش، البعد ما يخليكش تعاودي تشوفيهم بالخاف، تتوحشيهم اكسيتيرا. وزيد بزياده هذوك الايامات حلوين، تولي فرحانه وتولي فرحانه وستريسيه في نفس الوقت. يعني كاين بزاف تقسمني على الشعور هذاك، يعني تكوني شويه يعني شعور مختلط، شعور جميل نقدر نقولوا شباب. هنا كنا غلقناهم، هذه انا درتها وما عجبتهمش، ضحكوا عليا حتى شبعوا، طبستها للفوق وهما قالوا لي خلينا احنا نكملوا نديروهم. انت ما عرفتيش ديري، عمرتها لهم. قلت لكم بروفيتيو الماكسيموم، باسكو اذا كنتي رايحه لبعيد
مع الوقت اكيد راح توالفي، وهذه هي كل وحده مكتوبها. كاين اللي مكتوبها مقابله باب دار يماها، وكاين اللي مكتوبها الغربه، كاين اللي يروحوا الخارج، وكاين اللي تروح ولايه منا يعني على حساب البعد هذاك. وهذه هي دو فاصون انايا بالنسبه ليا بروفيتيو. فوالا هنايا كنا غلقناهم، ومور ما راح نكملوا هادو تاع دراري صغار، راح نوجدوا كيف كيف لي بواط تاع الكاطو اللي درتهم انايا العرسي. درت دي بواط هكا سامبل، ونوريكم الكاطو اللي درتو في عرسي. دوكا نقصر معاكم شويه. قبل ما نقصر معاكم شويه على الكاطو لي بواطيتو، هاد السله هذه كانت جابتها لي بنت خالتي. يعني كانت هي ديجا راحت عروسه قبلي، ما على باليش واش كانوا دايرين فيها قبل. احكمتها وحطيت فيها، ستفت فيها هي برك هامليك، وقيلا درت 20 ولا 22 عفسه، ولا غير نسيت، ولا 15 نسيت شحال درت لهم من واحد. حساب واش رفدت لي، ودرت لهم الجوي هذاك في الوسط، باسكو في لي ساشي ما رفدوليش، ساشي هذاك ما رفدليش. وهنا حكمنا لي بواط هامليك، حكمناهم بدينا نسقموا فيهم باش نخدموهم مساكن. والله صراحة هما داروا كلش، انا قاعدة غير نصور ونخمم فيكم، نقول لازم نوري لهم. بالنسبة لي بوات البنات، انا لي بوات ما نكذبش عليكم، حابة نهضر معاكم عليهم. لا اله الا الله محمد رسول الله، صلوا على النبي محمد عليه الصلاه والسلام. دونك انايا بالنسبه ليا لي بواط يا البنات حاجه اللي ما ننصحكمش تبدلوا دراهمكم فيها، ما تبدلوش دراهمكم في لي بواط. هاد الحاجه ترجع ليكم، شوفوا كل وحده حره. انا عندي عقليتي مدخل روحي في حتى واحد. اللي دارت حاجه توب بصحتها، كاين اللي دير حاجه توب باسكو هي تحب التوب، كل واحد وكيفه. وكاين اللي يعني يموتوا على الزخرفوخ، كل واحد وكيفاش. دو توت فاصون انا نهضر رايي الخاص وما ندخل روحي في راي حتى واحد. انا يا نشوف يا البنات باللي لي بواط ما يليقش تخسروا دراهمكم تروحي تشري دي بواط اللي يديروا 30,000 الوحده، 40,000 الوحده، 35,000، 25,000. يعني بزاف سيرتو اذا كانت كونتيتي كبيره. انا ما كانتش كونتيتي كبيره، انا درت يا ربي 30 بباطه باسكو ما كاش كاين عرس. انا ما درتش عرس، وراح نحكي لكم باذن الله في فيديو مفصله اللي راح تكون فيديو سبيسيال اللي نواجب فيها على لي كيسيون تاعكم. علاش ما درتش، كيفاش اكسيتيرا. دونك انا ما درتش عرس، درت جوست الرجال اللي جاو في الكورتاج، يعني صحاب خويا اللي كانوا كيما نقولوا لا فامي تاعي ولاد عمي، الناس الرجال تاعهم اللي جاو، يعني درت ليهم، والنساء اللي جاو يدوني من الدار. هذا ما كان، يعني كانت 30 باطا ماكسيموم. وكيما راكم تشوفوا هنا هادو هما لي غاتو اللي درت. الكاطو درت بالطبع، الكاطو تاني نتوما ومقدوركم البنات، كل وحده ومقدورها. ما تكلفيش روحك على جال الناس، ولا لانه صح راح تتبدل النظره تاعك مور العرس. ما على باليش انا كيفاش كنا نخمو به. بون هنا راهم يسيو يديروا هذوك لي ساشي يوجدوا فيهم الكاطو. كنت واش درت هذاك تاع الشيكولا، درت هذاك تاع لي فروي، ودرت تزيريات، واش درت تاني وهذاك تاع الشيكولا الاخر اللي شفتوه ومن بعد ودرت العرايش هادو اللي درتهم لما راني راجلي. وماما ربي يحفظها لي زادت لي فوقهم بنيون باسكو على بالها نموت عليه، دارت لي ليا برك يعني نديه للداري. ودارت الزوج تاعي دارت له هذاك اللي يجيب المكسرات باسكو على بالها بلي يموت عليه، زادتهم هادوك. دونك فوالا لي بواط واش جا فيهم البنات جاو. وبالنسبه لي غاتو اللي شفتوهم، يعني كميه الغاتو اللي شفتوها تقولوا لي هذه ماشي كميه تاع 30 حبه. وي البنات كنت وجدت سنيوات دار شيخي ديتهم معايا. حنا في عادتنا ندو دار الشيخ ندو لهم سنيوات تاع غاتو، ما على باليش اسكو نتوما تاني. مي ما صورت لكمش مالوغوزمون، ما كاش عندي وقت باش نصور لكم كلش. يعني العرايس راكم تلحقوا ان شاء الله ربي يلحق كل وحده يا ربي. راح تفهموني بلي في هذوك دقائق انتي يا ربي اذا كنتي لاحقه على روحك. فوالا يعني هكاك، ولا غير سييت ندير الماكسيموم باش ما نعطي لكم والو. انا جوست حبيت نطلع عليكم بهذا لا فيديو ونقول لكم باللي كاين بزاف بنات اللي راهم معطلهم عرسهم ويشوفوا فيها حاجه كبيره وحاجه
بعيده. نقول لكم شدوا في ربي، وان شاء الله ربي يسهل لكل وحده. نقول لكم نحبكم بزاف بزاف. ان شاء الله تكون لا فيديو هذه كانت خفيفه عليكم. هادو هما الاجواء تاعنا، كيفاش كنا نوجدوا في هذاك الكاطو، كيفاش درناهم في لي بواط، كيف فوالا فالو البنات. ما تنساوش ديروا جيم على هاد لا فيديو، تبارطاجيوها مع صحاباتكم اذا حبيتوا بيان سور. وان شاء الله لي فيديو اللي راهم جايين راح يعجبوكم بالبزاف. هادو لي فيديو اللي راكم تشوفوا فيهم اجواء هكا خفيفه برك. وهذه هي، انا نقول لكم سلام.